السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني. معاكم أسماء أحمد من قناة الحلم الذهبي. النهاردة هنتكلم عن حلم وهنفسره مع بعض. يلا نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. الحلم بيقول سيدة حلمت ان ضرسها اللي فوق وقع على الأرض، وبعد ما وقع على الأرض هي مسكته بإيديها والضرس كان سليم. التفسير كالآتي: هيحصل حالة وفاة لرجل من رجالة العيلة الكبيرة، وبعد ما يحصل حالة الوفاة الحالمة هتستفيد بورث من ذلك المتوفي. يلا بينا نحلل التفسير. أولا، الضرس اللي فوق بيرمز أو بيدل على رجل من رجالة العيلة الكبيرة. سقوط الضرس سليم على الأرض بيرمز لحالة وفاة هتحصل في حياة الحالم. الحالمة مسكت الضرس بعد ما وقع على الأرض، هنا بيرمز إن هي هتستفيد بورث أو مال من ذلك المتوفي. طبعا أنا بحاول كل فترة أتكلم عن نقطة كده أو معلومة عن الأسنان والضروس، لأن أنا مش عايزة أتكلم في فيديو كبير عنها عشان ما يحصلش ليكوا زي نوع من التشتت أو تتوهوا مني في الفيديو. وطبعا باب الأسنان والضروس من الأبواب المرعبة في حياة الحالمين بصفة عامة. يا رب يكون الفيديو عجبكم. أشوفكم على خير إن شاء الله، وإلى اللقاء.